طيب بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ في الديريفيتيف بتاعت ايه؟ كومبوزيت فانكشن رول او فانكشن او تشين رول. تشين رول يعني السلسلة، ماشي. الديريفيتيف بتاع الكومبوزيت يعني انا لو عندي الواي ثواني لو عندي واي equal زد باور 2 وعندي الزد equal اكس او اكس باور 3 مثلا، يبقى عايزين نجيب دي واي باي دي اكس. طب هنا انا عندي الواي، الفانكشن واي دي in term of z، واي مع الزد، وهنا الزد مع الاكس. يبقى لما اجي اعمل ديريفيتيف للواي يبقى انا بعمل ديريفيتيف دي واي باي دي زد، ولما اجي اعمل ديريفيتيف للزد هعمل ديريفيتيف دي زد باي دي اكس. يبقى انا هجيب الاول دي واي باي دي زد اللي هي تبقى ايكوال 2 زد، وبعدين هجيب دي زد باي دي اكس اللي هي تبقى 3 اكس باور 2، ماشي. يبقى الدي واي باي دي اكس اللي هي دي الدي واي باي دي اكس تبقى ايكوال دي واي باي دي زد تايمز دي زد باي دي اكس تبقى ايكوال دي واي باي دي زد. يبقى انا هضربهم الاثنين في بعض اللي طلعوا دول اللي هم دي زد تايمز 3 اكس باور 2 زد تايمز 3 اكس باور 2. اجيب احط الايه الزد بقيمتها اللي عندي اللي فوق دي اللي هي يبقى 2 بدل زد هكتب اكس باور 3 تايمز 3 اكس باور 2 يبقى ايكوالز ايه 6 اكس باور 5. دي طريقة يمكن طويلة شوية المسائل السنة دي اللي معانا. في طريقة تانية هي دي اللي هنحل بيها اللي هي أسهل، اللي هي تبقى إيه؟ إن y equals z باور 2 زي ما مكتوب فوق. يبقى أنا هروح شايل الزد وأحط بدلها أعمل ريبليس، أحط بدلها إيه؟ بدلها x باور 3 اللي هي قيمتها يبقى ال y equal x باور 3 to the power 2 يعني x باور 6. تمام؟ يبقى dy by dx يبقى equals 6x باور 5. تمام؟ في حد عنده سؤال؟ ما شاء الله. طيب كويس، برافو عليك. انا فاهم يا مستر كم. ايه ده وانا فاهمه. ماشي، هنعيد في الاكزامبل اللي جاي، ماشي. ركزوا معايا بس، وبعدين النادي عليه هو اللي يفتح الصوت بس، اوكي؟ مش عايزين يبقى فيه لخبطه يعني. حل يا مستر حل. ماشي، يبقى y equals لا طلع 15. هنشيل الزد 15 او 15. هنشيل زد ونحط x minus 1 باور 3 to the power 5 plus 3. فانا عملت ريبليس الزد شلتها وحطيت x minus 1 باور 3 يبقى بقت x minus 1 باور 15 plus 3. يبقى الدي واي
باي دي اكس على طول كده يبقى 15 ها اكس ماينس 1 باور 14 في ديريفيتيف اللي جوه اللي هو ال1. تمام؟ يعني 15 اكس ماينس 1 باور 14 يعني عادي. طبعا ال 3 بتبقى هو انا ليه ما بزيرو. حطيتش 3 ايوه ال 3 ولا؟ بزيرو، الديريفيتيف تمام بتاعتها ماشي. بزيرو. حط بقى الاكس ب2، الاكس ب2 تبقى كام؟ لو الاكس ب2 يبقى 15 تايمز 2 ماينس 1 ب1 1. يعني 15. تمام، برافو عليك. ماشي، نشوف اللي بعدها. ها؟ هنا بنقول الواي اهي، الواي هتبقى ايكوال الزد هشيلها واحط اكس باور 2 ماينس اكس to the power 3 بلس شيل الزد يبقى اكس باور 2 ماينس اكس ماينس 2 يبقى دي واي باي دي اكس يبقى ايكوال ايه؟ هننزل ال 3 تبقى 3 تايمز اكس باور 2 ماينس اكس all to the power 2 في ديريفيتيف اللي جوه اللي هو يبقى 2x ماينس 1. نسينا دي ولا ايه؟ بلس ديريفيتيف دي بقى عادي اللي هي تبقى 2x ماينس 1 والماينس 2 هتروح. تمام؟ هنحط الاكس بزيرو. مستر طب انت ليه؟ ها؟ مستر هو احنا جبنا منين 2x minus 1 دي؟ مش قلنا بننزل ال 3 وننقص من مستر الباور 1 ثواني. والديريفيتيف اللي جوه ماشي. يبقى اهو اكس باور 2 يبقى 2x ماينس 1 طب ليه ما عملناش اللي جوه زي اللي جوه طب اللي ليه هو ما عملناش دي كومبوز صح؟ الثانيه اللي هو الاكس اللي بار هو 2 ماينس 2x اكس. سكوير ماينس x؟ ما هي مش باور، ملهاش باور. ما انا عملت، ما هي الباور ايه؟ باورها 1. انا بعمل كده في الكومبوزيت، قلنا في الشين رول دي اسمها شين رول، تبقى دي باور ليها باور 3 كده اهو وننقص 1 وبعدين نعمل ديريفيتيف اللي جوه. ملهاش باور هنا دي باور 1 عادي، يبقى الديريفيتيف عادي اللي هو بتاع الدرس اللي فات. تمام، هنحط بقى ماشي. الاكس بزيروز او كل ده يطلع بزيرو اهو. ماشي، زيرو في اي حاجه بزيرو، لكن دي هتبقى زيرو يتبقى النيجاتيف 1 ايكوالز نيجاتيف 1. تمام، ناخد اللي بعدها. ماشي، هنقول ايه؟ واي ايكوال ايه؟ واي ايكوال زد باور هاف بلس زد باور نيجاتيف هاف. ضروري قوي ابدا بالخطوه دي. تمام، يبقى y ايكوال الزد اللي هي x باور 2 بلس 25 هتبقى باور هاف بلس x باور 2 بلس 25 باور نيجاتيف هاف. يبقى y داش او dy باي دي اكس تبقى هاف x باور 2 بلس 25 باور نيجاتيف هاف. هنقص في الباور 1 تبقى نيجاتيف هاف في ديريفيتيف اللي جوه اللي هو 2x بلس نيجاتيف هاف في x باور 2 بلس 25 باور نيجاتيف 3 اوفر 2. نيجاتيف هاف ماينس 1 يبقى نيجاتيف 3 اوفر 2 تايمز ديريفيتيف اللي جوه اللي هو 2x. واضح جدا
ها ان ايه؟ ان هنا في اكس، لما اجي اعوض كده احط هنا زيرو، فلما هتتضرب في ده كله ايا كان قيمته يبقى بزيرو، وهنا في زيرو، لما يتضرب في ده ايا كان قيمته يبقى زيرو، يبقى الناتج زيرو في النهايه. تمام؟ ماشي؟ بنقول ان y equal هتبقى equal ايه؟ 3 رد يا مستر. بدل الزد هكتب 5 over x to the power 2 minus 1. يبقى انا شلت الزد وحطيت 5 over x برضه، يبقى y equal 3 times استنى 5 power 2 و x power negative 2 minus 1. يعني برضه ال y تبقى equals 3 times 25 75 x power negative 2 minus 1. يبقى dy بقى by dx يبقى equal هعمل negative 2 times 25 يبقى negative 150 x power negative 3. تمام؟ مين طلعها كده؟ ماشي، هنكتب كده y equals ماشي. z، بدل z هنكتب x باور 2 minus 2 3x plus 2 to the power ايه بقى؟ 1 over 3، ده الكيوبيك. يبقى dy by dx يبقى equal 1 over 3 x باور 2 minus 3x زائد بسيط. plus 2 مستر باور. هو انت ما بتكتبش ليه؟ يبقى انا ما بي... ماشي طيب كده ظهرت. تمام، في ديريفيتيف اللي جوه اللي هو يبقى 2x minus 3. 2x. أيوة. هنقول dy first derivative يبقى dy by dx يبقى equal 12 x plus 4 power 11. الديريفيتيف اللي جوه بقى اللي هو 1، يعني مش هكتب حاجه. طب هنا dy by dx هننزل ال 4 في 2x plus 3 باور 3 تايمز ديريفيتيف اللي جوه ده اللي هو يبقى 2 بس، يبقى 8 2x بلس 3 باور 3. تمام؟ هتبقى الواي ممكن بقى على طول برضو اقول ان الواي تبقى ايكوالز 7 في 3x minus 1 باور نيجاتيف 6. يبقى الدي واي by dx يبقى equal 7 times negative 6 power 3x minus 1 power negative 7. يعني يبقى equals negative 42 3x minus 1 3x minus 1 power negative 7. تمام؟ هنا برضو الواي برضو اظبط شكلها الاول 7 x باور 2 minus 9. انت مش هتضرب في الدريفيتيف بتاعتها؟ لسه ما عملتش تايمز 3. صح تايمز 3 سوري. ماشي تمام تايمز 3، وهنا برضو تايمز 3 يبقى نيجاتيف 126 في 3x minus 1 باور نيجاتيف 6.
تمام. يبقى دي واي باي دي اكس يبقى ايكوال 7 تايمز نيجاتيف 5 يبقى نيجاتيف 35 اكس باور 2 ماينس 9 باور نيجاتيف 6 في الديريفيتيف اللي جوه اللي هو يبقى 2 اكس يبقى equals نيجاتيف 70 35 times 2 70 في اكس باور 2 ماينس 9 باور نيجاتيف 6 تمام. تختبر تركيزنا. لما يكون عندي two functions f of x مضروبة في g of x بنعمل derivative بكتب f of x زي ما هي times derivative g of x تمام plus اعمل بقى المرة دي derivative ال f of f dash x في g of x تمام. يبقى انا هنا كده عايز اجيب dy by dx بقول له equal الاولانيه دي هكتبها زي ما هي x باور 2 بلس 1 باور 5 تايمز ديريفيتيف دي بقى يبقى بعمل دوت كده عشان ما اتلخبطش مع الاكس نيجاتيف 4 ايوه تنزل نيجاتيف 4 بايه x باور 2 ماينس x بلس 1 باور نيجاتيف 5 تايمز ديريفيتيف اللي جوه اللي هو يبقى 2x ماينس 1 بلس بقى هكتب التانية زي ما هي اللي هي x باور 2 ماينس x بلس 1 باور نيجاتيف 4 في ديريفيتيف ايه الأولانية ده؟ اللي هي 5 x باور 2 بلس 1 باور 4 تايمز ديريفيتيف اللي جوه اللي هو 2x طويلة شوية بس هنظم دماغي وأنا بحل ألاقي الدنيا تمام إن شاء الله. بعد كده أعوض بقى عن الإكس ب 1 طب هقولها تاني يا هكتب دي النيلة. في ايه يا بنتي؟ ايوه كده. هقول تاني الاكس بارت الاولى اهي الاولى زي ما هي الديريفيتيف دي بقى تبقى ايه؟ نيجاتيف 4 تنزل ونقص من الباور 1 والديريفيتيف اللي جوه اللي هو 2x ماينس 1 بلس دي تنزل زي ما هي الثانيه واعمل ديريفيتيف الاولانيه اللي هي انزل ال 5 اهي في الاكس باور 2 بلس 1 باور 4 بنقص الباور 1 تايمز 2x تمام. اجي بقى اعوض زي ما هي كده نعوض على الاكس ب 1 هنا 1 يبقى 1 بلس 1 ب 2 باور 5 ب 32 تايمز نيجاتيف 4 تمام. هنا 1 خلاص ماينس 1 بلس 1 يعني 1 باور ايه باور نيجاتيف 5 مش هتفرق 32 وهنا 2 تايمز 1 ب 2 ماينس 1 ب 1 يبقى هنا كده 1 بلس نعوض بقى ايه هنا 1 ماينس 1 بلس 1 بلس 1 وهنا 5 تايمز ايه 5 تايمز 2 باور 4 2 باور 4 حط الاكس ب 1 1 بلس 1 ب 2 2 باور 4 ب 16 تايمز 2 تايمز 1 ب 2 32 في النهاية يطلع الإجابة 32 تمام. دي طبقنا كذا حاجة في الايه المالتيبلاي. قاعدة الديفايدد نفتكرها مع بعض تاني لو اتنين فانكشن ديفايدد كده لبعض جي اوف اكس على اف اكس بعمل اللي تحت جي اوف اكس دي اعملها باور 2 باور 2 اهي باور 2 وبعدين الجي اللي تحت دي دي جي فوق وتحت اف ماشي يبقى اللي تحت اف اوف اكس باور 2 يبقى بنقول اللي تحت اللي هي اف اوف اكس في جي داش اكس اللي تحت الديريفيتيف اللي فوق ماينس اللي فوق اللي هي جي اكس
في ديريفيتيف اللي تحت اللي هي اف في داش. الديريفيتيف اللي تحت. تمام، اف داش اكس. يعني هنا كده اقول دي واي باي هنعمل اكس يبقى 5 سكوير x باور 2 بلس 1 over x minus 3 to the power 5. ماشي، سوري تبقى to the power 4. ثواني، to the power 4. وبعدين نعمل بقى derivative اللي جوه times derivative اللي جوه اللي هو ايه؟ ناخد اللي تحت ده باور 2 وبعدين هقول x minus 3 في derivative اللي فوق اللي هو 2x minus اللي فوق اللي هو x باور 2 بلس 1 في derivative اللي تحت اللي هي 1. تمام، نعوض بقى الاكس ب 1 يطلع ايه؟ نعوض عن الاكس ب 1 يبقى هنا 1 وهنا 1 وهنا 1 تحت 1. 1 minus 3 تبقى ايه؟ نيجاتيف 2 times 2 times 1 ب 2 minus 1 plus 1 يبقى 2. 2 في 1 يبقى نيجاتيف 4. كده صح ولا ايه؟ ما ننساش ان في هنا كمان في كلام هنا كمان. 5. تمام؟ يبقى نيجاتيف 4 minus 2 يبقى نيجاتيف 6 وتحت 1 minus 3 يبقى نيجاتيف 2 باور 2 4 يبقى نيجاتيف 6 اوفر 4. وهنا في كام بقى؟ 1 بلس 1 ب 2. 2 اوفر 1 بايه؟ ب 1. 1 باور 4 هي 1 يبقى فاضل 5. 5 تايمز نيجاتيف 6 اوفر 4 يعني 5 تايمز نيجاتيف 3 اوفر 2 يعني نيجاتيف 15 اوفر 2. تمام؟ يلا دي كمان عشان انتم مستعجلين. دي واي باي دي اكس. هننزل 7. استنى. 7 x باور 2 minus 2 over 3 minus x باور 2 to the power 6. 6 وهنعمل times تحت باور 2 3 minus x باور 2 وبعدين هقول 3 minus x باور 2 minus to 2 the برضه. power 2. 3 minus x باور 2 to the power 2 تاني. وبعدين نقول اللي تحت اللي هو 3 minus x باور 2 في derivative اللي فوق اللي هي في 2x 2x وبعدين اللي فوق في الديرتيف اللي تحت. تمام ماينس اللي فوق بقى اللي هو x باور 2 minus 2 اللي هو 2x في الديريفيتيف اللي تحت اللي هو نيجاتيف 2x نيجاتيف 2x. احط الاكس بقى بزيرو. واضح ان الدنيا هتبقى ايه؟ كلها تبقى زيرو. هنا زيرو تبقى 0 0 يبقى نيجاتيف 2 اوفر 3 في رقم هنا لكن هنا في 0 ملتبلاي 0. فهنا طبعا كل ده هنا النوميريتور اللي فوق ده عندي كل ده بزيرو. اللي فوق ده معنى كده اللي تحت برضه 0. لا اللي تحت مش هيبقى بزيرو. لو 0 يبقى 0 اوفر 0 مشكله. لا 0 على ايه؟ على 3. 0 اوفر ما هو 0 اوفر ملتبلاي اي حاجه هنا كده هيبقى ده طبعا يبقى بزيرو. 0 في اي حاجه يبقى ايكوالز 0. تمام؟ بس كفايه. نشوف اللي بعدها. هو قال لي at x equals 0 اهو. يا مستر كفايه. ها؟ ماشي خلاص.